اليوم راح اتكلم عن شغلة وايد مهمة كل الاطفال طايحين فيها، وانا واحد منهم للاسف. حتى الاباء والامهات طايحين فيها. شنو هي؟ لما تخلونا احنا طول اليوم قدام التلفزيون وما تدرون احنا شنو نشوف، لان في وايد رسوم متحركة تعلمنا اشياء غلط. احيانا ابوي ما يخليني اشوف اشياء بالتلفزيون، انا كنت اول شيء اعصب ليش ما يخليني اشوف. بعدين لما فهمني وعرفت ان بعض الاشياء لما تشوفها تخلينا نتعلم اشياء غلط، مثل نضايق امنا وابونا، نسمع اغاني، نكذب. فعشان كذي ابوي اصدقاء عندهم حل حق هذه المشكلة، راح يسوون مشروع كبير راح نتكلم عنه بعدين، بس انتوا لازم تنتبهون عشان شغله مهمة. دير بالكم على عيالكم، لا تخلوهم يشوفون اي شيء، شوفوا وياهم شنو يشوفون. ولا تنسون الآية اللي تقول بسم الله الرحمن الرحيم، قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة. صدق الله العلي العظيم. مع السلامة.